نبداو coach كلمة على الماتش ومن بعد نتعداو للسؤال. باش نبدا قبل الوقت. تحدثت قبل الكورة، قبل الربح، قبل الخسارة. أظن أن النجم كان تحكم على الكورة في غزة فلسطين، اللي صحيح احنا كنا معاهم قبل، اللي صار تو يخلي العالم أكثر يتحرك. إن شاء الله ربي يدعم الحق وربي يرحم المتوفى والكل، وقلت ربي فلسطين تحقق حقها. حاجة أخرى قبل ما نبدا نحكي، أنا جيت اليوم خاطر peut-être وليد، خاطر ما يجيش عندي مشكلة مع، بالعكس برشا خير يعرفني بالذات، jamais كانت عندي مشكلة مرة مع الصحافة ولا مع، mais peut-être أنا عملت un choix غلط، صحيح أنا نتحمل فيه مسؤوليتي، mais jamais كانت عندي مشكلة مع إعلام ولا انتم تعرفوا كل يعرفوني بالذات يعرفوا. donc مرحبا بكم وهاني موجود. بالنسبة للمباراة سعيد، conclusion المباراه. شوف الماتش اليوم، لازم نعرفوا اللي راهو في احنا الماتش الاخراني هذا غلط، احنا كل ماتش بالنسبة لنا احنا match décisif، وهذاك هو معناها الجمعيات الكبار نعرفوا اللي احنا من هنا في ال saison ما عندناش حق حتى كبار، وهذا عادي واستانسنا فيه وتعودنا فيه. donc ماتش اليوم نحب نقول زاد عليك مش باجة كان خايب، خاطر باجة كيف محترمه ولا مليح، تعرف هو ماتش الاخرانيين احنا peut-être كنا بعيد كالعادة، كنا fidèles dans le temps نتاعنا. c'est pas facile في trois derniers matchs، كل mi-temps marquer deux ولا trois buts، معناها عبارة نقطة mi-temps نطرح اليوم. اليوم peut-être حاجة باهية اللي ولينا نخرج حتى ريتو، معناها برشا automatismes ولا موجود في المجموعة. peut-être هذا كان اللي خلاني نعاود ديما بنفس l'équipe. parfois تلقى روحك ولو انك تراو بنك تشوفوا برشا ناس يقولوا، انا بالنسبة لي نعرف اللي عندي peut-être 18 ولا 17 لاعب même niveau، mais parfois لازم تركز زاد surtout تو في automatismes اكثر اللي قاعدين يبداو قاعدين متفاهمين عليهم، ما فهمناش علاش باش نبداو نبدلو. كل حد عنده وقت وانا نعرف حقين اللاعبين الكل، كل حد عنده وقت، حتى حد ما يشوف الولاد اللي قاعدين معنا على ال banc. donc ونعرف جايين نتراح وتكنيك فرد يكون الكل، donc في البلاي اوف ولا donc نلقاو في الحاضر. عملنا اللي كان handicap على في les matchs décisifs، ما كاينش بديل، هذاك اللي خلينا عملنا renfort باش ديما نقول انها بيتا مازالت ما بداتش championnat بالنسبة لنا، هذا كله تحضير ال phase الجاي باش تكون هي البلاي اوف اللي phase يكون تحضير من الوقت ان شاء الله تبدا l'équipe اللاعبين الكل في pic ال forme نتاعو، ووقتها ذراعك يا عباد اللي حاضر يلعب، وحنا l'objectif هو l'équipe تمشي به ب X ولا Y، اخر حكاية حكاية يلعب هذا ولا هذا. donc بالنسبة لنا l'équipe تمشي، ومن بعد في الاخر الناس الكل باش تاخذ حقها. coach، est-ce que نجم نقول اليوم match référence بالنسبة لل club sur le plan tactique، على الاقل احسن ماتش في ال saison؟ شوف peut-être اليوم خاطر كنا متنافسين اكثر، خاطر but كي ناخذ من ال période تاع physiquement اكثر، معناها يقولوا احنا يتنافسوا اكثر، mais لو ما ننساوش عملنا تراك حتى ما ربحناهمش عملناهم باهيين، que ce soit Stade Tunisien، que ce soit l'Étoile في سوسة، que ce soit قفصه، mais في الاخر راهو score هو اللي دخل كل شيء. اليوم c'est vrai تقول لي référence، نمشي معايا مازال ما نجم نقولوا ما نقولوش عملنا كل شيء، لا عندنا برشا حاجات لازم نصلحوهم. c'est vrai peut-être احنا الحاجة الباهيه ولينا من الاول ناخذ les choses sérieux من الاول، من mi-temps الاول قاعدين pratiquement قاعدين نعملوا بطوله كبيرة، قاعدين نخدموا بالنقطة بطوله. تعرف في تونس تاخذ l'avantage تاع 2-0 صعيب شاد على l'adversaire تكون Club Africain، donc صعيب قاعدين نعملوا فيه، mais الاصعب انك تحافظ على نفس المستوى في deuxième mi-temps، هذا اللي قاعدين نخدموا عليه. خليني نقول لك ماتش سليمان كنا خايبين deuxième mi-temps، اليوم عملنا 15 20 minutes باهيين، بعد كيف طحنا. ما نساوش البلد باجي كيف محترمه عنده les atouts الكل، لعب لعب 4-4، donc بالنسبة لي هو tout gagné كل شيء، donc نشوف لازم نكون équilibré. ثم وقفنا مليح les moments، عرفنا ماركيو troisième but، خلينا transition وماركينا ثالث. انا اللي قلقني اللي بعد troisième but normalement وقتها تسرحوا، وقتها معناها تنحى الضغط 3 بشيء، score يقدر يخليك تلعب مرتاح. انا بصراحة معناها نقص علينا البونت اللي كليناه، ما حبيتش نكتب بونت خاطر احنا parfois لو كي تلقى adversaire تنجم تخدم منه فماش عليك ترجع عليه، واذا نستاهل باش نماركيو الرابع والخامس، نستحق باش نماركيو الرابع والخامس نماركيو. هذا اللي النتيجة تحط ال vestiaire ما حدش عمل عليك بعد الماتش، خاطر فما اوقات لازم تحترم l'adversaire. كي يستحق باش تعطي اكثر، معناها باش تماركي اكثر تماركي. كلينا معناها قبلنا بونتو naïf، que ce soit من défense، الناس الكل عندنا مسؤولية في البونتو، mais peut-être خلينا نقول البونتو هذاك يعطيني انا transition باش نجم نحط des matchs، خاطر peut-être كملنا 3-0 باش يصير relâchement. بالعكس، البونتو هذاك باش اللي كلينا باش خلينا نبني عليه ماتش قدام، باش نعرف ما فماش ماتش ساهل في واحد. شكرا شكرا.